مع انتهاء السنة الدراسية بيرجع كل طالب عند أهله مع نتائج الامتحانات ونتائج السنة الدراسية يلي بتقرر إذا كان راسب أو ناجح. نصيحتي لكل أهل، مهما كانت النتيجة ما تفقدوا أعصابكم وترجعوا تنفعلوا على أولادكم أو توصفون بأنهم فاشلين مش نافعين لشي، لأنه هيدا الحكي بيحطم من شخصية أولادكم وما بينفع ولا بيساعدهم حتى يتطوروا ويتقدموا. كتير مهم انه تركزوا على احساس ولدكم وانكم تعطوه المجال حتى يشتغل على ذاته ويطور قدراته. اكيد ما في ولد بيقبل انه يجيب علامات راسبة، اكيد هو عم بيحس بالذنب وانه هو حابب يرجع يتطور. اتركوا المجال لاولادكم حتى يتحملوا مسؤولية علاماتهم، مشان هيك لعبوا دور مهم بالتأثير عليهم ايجابيا، وما تنفعلوا وتحطموا لهم من شخصيتهم.